رين. Okay. يا اهلا وسهلا، تفضل. Hello, hello. شلون عربي صحتك؟ لو كردي نحكي؟ لا، انا عربي. هلا بيك. ماكو هلا. فرق. لا طبعا ماكو فرق. من وين جاي حجي؟ من بغداد. يا اهلا وسهلا. هلا بيك، هلا تحياتنا بيك. لك اكيد. الوجه الحلو. الله يخليك. الله يخليك. زين، جاي وحدك تو عائلتك؟ هذا هذول وياك. تعالوا تفضلوا. تعالوا تعالوا. تعالوا هنا تفضلوا، خلينا نسلم عليكم. تعالوا. خلينا نعطيكم هدايا، تعالوا. تعالوا، هدايا بيها يابا، تعالوا. نفر تكه، نفر كباب، احنا نريد، ها، بس شنو؟ شنو؟ ايش عندي مطعم؟ تعال باوع على الكاميرا حتى يشوفوك. الله يعطيك الصحة والعافية. السليمانية محافظة حلوة وجميلة وأهلها طيبين، وعاشت ايدكم الله على هالجمال وعلى هالمناظر الحلوة، ورحنا السد دوكان. وباكر نروح الأحمد آوى. ويعني أنا استمتعتوا؟ أشجع باكر الصبح. أنا أشجع السياحة إلى السليمانية أكثر من غيرها. الامن، الامان، الاجواء. أوه، عظيمة، مو مثل بغداد، بغداد مهجومة. لا، ان شاء الله يا رب. والله عندنا يا الأمن ريت. والأمان يا ريت. عليهم. والله ليش نطلع احنا منها؟ لان ماكو امان وماكو استقرار. حقك حقك. الخدمات ماكو، كهرباء مو زينه. اي الله يعينك. هسه احنا قاعدين بالفندق، دقيقه ما طفت الكهرباء هاي 3 ايام. زين. إيه. ما حافظ لي شعر، نكته، فد شيء؟ والله هو حافظ. يلا، اريد اسمع منك. شط يا نكته. نكته لو شعر؟ ها؟ شعر لو نكته؟ الله، ربي خلقت هذا الجمال. الله يخليك. وقلت اتقوا، فكيف نراه ولا نعشق؟ اي صح لسانك، يعطيك طولة العمر يا ربي. عندك أنا بعد شيء؟ أنا عندي بالتعليم 45 سنة مدير مدرسة. ما شاء الله. شوفني، اي والله. اي نعم. هسه طلعت قبل سنتين ثلاثة طلعت تقاعد. تقاعد. اي والله. الله يعطيك الصحة الله والعافية يا رب. وفقك. الله يسلمك. وانت متزوجة ولا؟ لا. ويعطيك فارس الأحلام، الشاب اللي ترضين عليه واهلك يرضون عليه. الله يخليك، شكرا لك، الله هسه يسلمك، عيني انت. شنو الهدية مالتي؟ الهدايا، هاي الهدايا. تفضلوا. تسلمين. وهذا العفو عفو. الزم المرافق مالي. اعطيني بعد وحده هديه، وهاي تقدر تروح وين تريد تروح، تلفريك؟ تصعد تلفريك هناك على الجبل تستمتع؟ ايه. Okay. هاي. اعطيني بعد لعبه. هاي مال هماتي. تلفريك. اي. الزم حمودي. كلكم تصعدون بيها انت وعائلتك. هذه. اي، وهاي الالعاب للاولاد. الف شكر.